سميتي عمر كحل، عندي 19 عام. ان شاء الله العام الجاي غنقرا في الشينوا في نانشانغ، وخرجت لي الفيزا الحمد لله بفضل ال groupe Campus. هي كنت بطبيعة الحال اي واحد غيكون فرحان بالفيزا ديالو، والفضل كله كيرجع صراحة لل groupe Campus. الفيزا خرجت لي في 27 اوت 2024، ان شاء الله غادي نمشي في le 10 9. اختاريت la Chine لحقاش هو صراحة اصلا انا فاش كنت باغي ندفع المدارس كنت تالف، ما كنتش عارف شنو ندير، وكنت كنشوف بحال هكا في انستغرام وكنطلعوا ليا Campus International، داكشي اللي كانوا كيقولوا على la Chine، وهادشي اللي قلبت عليه انها هي من الدول اللي طالعين، واختاريتها. هادشي علاش. صراحة ما كنتش متردد بزاف، لحقاش حتى واحد الدري كنت كنعرفو العام فايت كان مشى، ولكن مشى معاهم هو لاسبانيا، وداكشي اللي كان كيقول عليهم كان زوين، وداكشي حتى الاراء اللي كنشوفهم على Campus من احسن les agences اللي كاينين في المغرب. بالنسبة لي انا كنصح اي طالب بغى يقرا على برا انه يمشي مع Campus. زعما بالنسبة لي انا حتى خويا الصغير، اول وجهه نقدر ننصحو انه يمشي معاهم هي Campus، لحقاش كانوا كيتعاملوا معنا بحال الخوت، بحال شي اخ، ماشي بحال شي agence. صح انا كنقول بلي تبارك الله عليكم، احسن agence اللي شفتها وسمعت عليها، وحتى الدراري داكشي اللي كيقولوا عليها.